بسم الله الرحمن الرحيم. تحاشى كلمة موجود وكثرة استعمالها. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية. أخوكم في الله عاطف جوهري. درسنا اليوم حول موضوع تحاشى كلمة موجود وكثرة استعمالها. هذا تحاشى معناه تحاشى يتحاشى تحاشيا، يعني تحاشى عن الشيء معناه تنزهه، وأيضا تحاشى الشيء تجنبه، يعني ابتعد عنه. إذا ابتعد عن الشيء وبعد يقال تحاشى عن كذا، أي اجتنب تجنبه، صار مبتعدا. كلمة موجود وكثرة استعمالها. نحن ندرس في هذا الحوار أي كثرة استعمال كلمة موجود. وهذا تحاشى كلمة موجود، يعني تحاشى بچنا كلمة موجود کا اور اس کے کثرت استعمال. يعني هناك معنى لغوي ليس نستعمل، بل نستعمل المعنى المرادي. تحاشى كلمة موجود وكثرة استعمالها، یعنی کلمہ موجود سے بچنا اور اس کا کثرت استعمال. یعنی معنی یہ ہے کہ اس سے بچنا ممکن نہیں ہے. یعنی کلمہ موجود جو لفظ ہے عربی میں، اس سے بچنا ممکن نہیں ہے، یہ کثیر الاستعمال ہے. الاول السؤال: هل عندك قلم فاضل عن حاجتك؟ هل عندك قلم فاضل عن حاجتك؟ کیا آپ کے پاس اپنی ضرورت سے زیادہ قلم ہے؟ فاضل معنی الباقي زائدة على الحاجة. هناك مثلا الإنسان عنده مثلا كتب أو قلم، وبعض الكتب وبعض الأقلام يكون فاضلا عن الحاجة، وهذا يسأل: هل عندك قلم فاضل عن حاجتك؟ وأيضا الفاضل من الرجال. الفاضل من الرجال معناه المتصف بالفضيلة. وأيضا يستعمل مفاضلة. فاضل يفاضل مفاضلة، أي معناه غالبه في الفضل. غالبه في الفضل. وأيضا قلم فاضل. فاضل جمع فضلاء، أي ذو فضل وفضيلة، وأيضا معناه زائد على الحاجة. قلم فاضل أي هل عندك قلم زائد على الحاجة؟ عذرا ما عندي، ليس عندي، ما عندي. وهذا تعبير رائع. ما عندي نہیں ہے میرے پاس. هل أجد مسحوق الغسيل في المحلات المجاورة؟ هل أجد مسحوق الغسيل. مسحوق الغسيل يقال نحن مثلا في الأردية مسحوق الغسيل يعني صرف. هل أجد مسحوق الغسيل في المحلات المجاورة. المحلات جمع محل. محل يعني دكان. المجاورة يعني المحلات التي تجاور مثلا من البيت، قريب من البيت، يقال له المحلات المجاورة. المحلات المجاورة. بحثت عنه كثيرا قبل يومين فلم أظفر به. بحثت عنه
بحثت عنه كثيرا، میں نے تلاش کیا اس کو بہت زیادہ، قبل یومین فلم اظفر به، فلم اظفر به میں اس پر کامیاب نہیں ہوا، بحثت عنه كثيرا قبل يومين فلم اظفر به، وأيضا فلم اظفر، ظفر يظفر ظفرا من باب سمع يسمع، سمع يسمع، ظفر فلان على عدوه أي غلب، يعني إذا غلب وقهر يقال له ظافر، فلان ظفر في الحرب على عدوه أي غلبه عليه، فلان ظفر في الحرب على عدوه أي غلبه. هل الأستاذ في الغرفة؟ هل الأستاذة في الغرفة للمؤنث؟ نعم هو في الغرفة، نعم هي في الغرفة. هل هذا الشيء متوفر في البقالة؟ هل هذا الشيء متوفر في البقالة؟ متوفر، توفر يتوفر توفرا يعني توجد كثير، ليس هناك مشكلة في البحث وفي الشراء وفي الأخذ. البقالة في البقالة، بقالة مهنة البقالة، بقال يعني التجارة في المواد الغذائية، هناك الدكان، التجارة يكون هناك المواد الغذائية وأيضا التوابل والمأكولات، وخاصة المواد الغذائية الذي نتغذى به ونأكلها، هناك مثلا التوابل والدهينات، وأيضا الأرز والعدس، وأيضا ما نستعمله في البيت يقال يعني بقالة، جنرل اسٹور، عام جو اسٹور جس میں غذائی چیزیں مل جاتی ہیں. نعم يمكنك أن تجده بكل سهولة، ممكن أن تجده بكل سهولة، بكل سهولة. هناك مثلا شيء أنت مثلا تسأله يعني هل تجد هذا الشيء في البقالة أي عند البقالة، في دكان البقال، نعم يمكنك أن تجده بكل سهولة، ليس هناك مشكلة، سوف تجده بكل سهولة عند البقال. هل تعرف أسماء جميع الأشياء التي في الصف؟ هناك في الصف كثير من الأشياء. هل تعرف أسماء جميع الأشياء؟ هل تعرف أسماء جميع الأشياء؟ تمام چیزوں کے نام جانتے ہو التي في الصف. وللمؤنث هل تعرفين أسماء جميع الأشياء التي في الصف؟ أظنني أعرف أكثرها، میں سمجھتا ہوں کہ میں اکثر کو جانتا ہوں. أظنني أعرف أكثرها، میرے خیال یہ ہے کہ میں اکثر کو جانتا ہوں. لم يبرح عامر في المقهى، مقهى هناك في المحل محل الذي نجلس فيه ونشرب الشاي في هذه الأيام. هناك في البلاد المقهى كثير، إنسان يجلس ولا يأكل، فقط يشرب الشاي، يقال المقهى، ہوٹل، چائے کا ہوٹل. لم يبرح عامر في المقهى، عامر ابھی تک ہوٹل میں ہے. نعم استأنس برفقائه، استأنس برفقائه، رفقاء رفيق يعني الصديق الصاحب. استأنس يعني استأنس يستأنس استئناسا، ما معنى يعني أحس إنسيا. إذا ذهب توحشه يقال استأنس فلان، يعني وأيضا يقال كل واحد منا يستأنس بالآخر. هناك صديقان يقال لهما مثلا وهما يقولان كل واحد منا يستأنس بالآخر.
یعنی انسیت پانا. استانس برفقائہ یعنی اب جو ہے وہ انسیت پاتا ہے اپنے دوستوں کے ساتھ، یعنی دوستوں کے ساتھ جو وحشت تھی وہ ختم ہو گئی. أين تتواجد عادة في أيام العطلة؟ چھٹی کے دنوں میں آپ کہاں ہوتے ہو؟ أين تتواجدين عادة في أيام العطلة؟ أتعني عطلة رمضان؟ کیا آپ رمضان کی چھٹی مراد لیتے ہیں؟ نعم هي التي أعني، جی ہاں میں وہی مراد لیتا ہوں. أتعنين عطلة رمضان؟ رمضان مراد لے رہی ہیں؟ نعم هي التي أعني. تجدنی فی البیت او مسجد المحلۃ، آپ مجھے پاؤ گے گھر میں یا محلے کی مسجد میں. هل تفقدت کتابک فی جمیع المکاتب؟ تفقد یتفقد تفقدا تلاش کرنا. هل تفقدت کتابک فی جمیع المکاتب، کیا آپ نے اپنی کتاب تمام لائبریریوں میں تلاش کیا؟ نعم تفقدته ولم اعثر علیہ، میں نے تلاش کیا لیکن اس پر میں کامیاب نہیں ہوا. عثر علیہ کامیاب ہونا. هل فی بیتک حدیقہ؟ ایحوی بیتک حدیقۃ، کیا آپ کا گھر گارڈن پر مشتمل ہے؟ ایحوی بیتک حدیقۃ یعنی حوا یحوی حوایۃ فمعناه ملکه، وأيضا حوى الشيء أي استولى عليه وملكه. مثلا يقال فلان حوى الكؤوس المتفرقة أي جمعها. مثلا زيد يحوي الكتب المتفرقة أي يجمعها. ایحوی بیتک حدیقۃ، آپ کا گھر باغ پر مشتمل ہے؟ نعم عندنا حدیقۃ فی بیتنا، ہمارے گھر میں ہمارے ہاں ایک باغیچہ ہے. هل فی الغرفۃ منضدۃ؟ هل فی الغرفۃ منضدۃ، منضدہ مفرد جمع مناضد. هناك مثلا أداة ذات قوائم ثلاثة أو أكثر توضع عليها الأشياء، يعني لها قوائم ثلاثة أو فوق ثلاثة 4 5 توضع عليها الأشياء يقال له منضدة ٹیبل. لم انتبه لذلك، مجھے نہیں پتا، مجھے ابھی تک نظر نہیں آیا. هل في القاعة أحد؟ قاعة مفرد جمع قاعات. حال، کیا حال میں کوئی ہے؟ لا لقد خلت القاعة تماما، یعنی حال پورا کا پورا خالی ہو گیا. لقد خلت القاعة تماما. هناك قاعة كثيرة يقال قاعات الدروس، قاعات الانتظار، هكذا یعنی دروس سبق کے قاعة یعنی وأيضا قاعات الانتظار یعنی انتظار گاہ. لقد خلت القاعة تماما یعنی جو حال ہے وہ پورا کا پورا خالی ہو گیا. یعنی خلا یخلو خلوا، خالی ہونا. این خالد، خالد کہاں ہے؟ فی الحقیقہ لا اراہ فی هذه الایام، حقیقت میں نے اس کو آج کل نہیں دیکھا، آج کل میں نہیں دیکھ رہا ہوں کو. غیر متواجد فی هذه الایام فی بیتہ، آج کل اپنے گھر میں نہیں پایا جا رہا. لا یأتی هذه الایام، لم اراہ مذ فترۃ طویلہ، لمبے عرصے سے میں نے نہیں دیکھا. مثلا هذه تعبيرات مختلفة. مثلا إذا سألك صديقك أين خالد، أنت ممكن لك أن تقول في الحقيقة لا أراه في هذه الأيام، أي لا أستطيع أن أراه في هذه الأيام، لا أراه في هذه الأيام. غير متواجد هذه الأيام في بيته، أي لا توجد
لا يوجد في بيته هذه الأيام، لا يأتي هذه الأيام، لا يأتي إلى مجلسنا إلى رفقائه هذه الأيام. لم أره مذ فترة طويلة، لمبے عرصے سے میں نے نہیں دیکھا. هل في الحمام دلو أو سطل؟ دلو سطل معنی بالٹی، حمام في المكان الذي نغتسل فيه يقال حمام. ليس في الحمام أي دلو، کوئی ڈول نہیں ہے. ليس في الحمام أي دلو، لا يا أخي ليس في الحمام دلو، نہیں ہے. هل عندكم كهرباء؟ کیا تمہارے ہاں بجلی ہے؟ یعنی جیسے کہتے ہیں تمہارے ہاں بجلی ہے، بجلی کا مطلب یہ نہیں ہے بجلی اس وقت کنیکشن چل رہی ہے یا جا چکی ہے، وہ والی مراد ہے. هل عندكم كهرباء یا هل الكهرباء ساریۃ عندكم، بجلی ابھی تک ہے، چل رہی ہے. لا یا اخی قد انقطعت قبل 5 دقائق، 5 منٹ پہلے بجلی چلی گئی. نعم الكهرباء ساریۃ عندنا والحمد للہ، بجلی ہمارے ہاں ہے الحمدللہ. تو یہ آج کا سبق آپ کے سامنے، اس میں آپ نے دیکھا ہوگا بہت زیادہ موجود کا لفظ آیا، یعنی موجود کے لیے جیسے هل عندكم كهرباء، هل في الحمام دلو، أين خالد، هل في القاعة أحد. یعنی ان چیزوں میں گویا کہ ایک لحاظ سے ہر لفظ میں موجود مراد ہے، یعنی قاع میں کوئی موجود ہے، یعنی ڈول موجود ہے، بالٹی موجود ہے. وأيضا هل في بيتك حديقة، یعنی حدیقۃ موجود. مثلا أين تتواجد عادة هذه الأيام. تو اس طرح آپ نے اس سبق کو بھی اچھی طرح یاد کرنا ہے. اس میں استعمال ہونے والے جو جملے ہیں وہ بھی بہت زیادہ یعنی عام استعمال کے جملے ہیں کہ جو ہمارے روزانہ کلام میں جاری و ساری ہوتے ہیں.